السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم البنات رايحين نتعلموا كيفاش نديرو la finition تاع الكتاف باش تجينا الخياطة ما تبانش. Voilà، هنايا نجيبو مع بعضانا الرقبة تاع الامام والرقبة تاع الخلف، نحكمو الكتف تاع الخلف. شوفوا كيفاه السجافة ماهيش مخيطة، السجافة نخليوها ما نخيطوهاش، ونحطو الكتف تاع الامام مع الكتف تاع الخلف. Voilà، شوفوا كيفاه السجافة تاع الخلف نخليوها ماهيش مخيطة، نخليوها هكا متوقة، ومن بعد نرجعوها على الكتف تاع الامام. ان شاء الله تكونوا فهمتيوها. شوفوا معايا، الامام نسجفوه عادي، نسجفوه ومن بعد نرجعو السجافة اللورا ونخيطو عليه عادي. اما الخلف نسجفوه ولكن ما نرجعوش السجافة ونعاودو نخيطوها، لا، نخليوها كيما راهي. من بعد نجيبو الكتف تاع الامام ونجيبو الكتف تاع الخلف، نحطوهم مع بعضهم ونرجعو عليهم السجافة تاع الخلف اللي ما راهيش لاصقة، ومن بعد نحكمو ب les épingles. بعد ما نحكمو ب les épingles راح نخيطوها. هنا بعد ما خيطنا الكتاف مع بعضهم، بعد ما حكمناهم ب les épingles، نحيو les épingles ونقلبو الكتف تاعنا. شوفوا كيف يخرج، مكانش خياطة، مكانش خياطة، كاين غير تبطين مبطن ومفيني finition روعة. شوفوا كيفاه مكانش الخياطة تاع الكتف لداخل، خيطناها لداخل. هذه الطريقة يا البنات روعة روعة روعة، ننصحكم بها، استعملوها ديما في قنادركم، دير لكم finition روعة. نروحوا الآن للتاني، تبعوا معايا مليحة البنات باش تفهموا مليح، اللي ما فهمتش حاجة تفهم. شوفوا الخلف كيفاه، شوفوا السجافة تاع الخلف ماهيش راكبة، راكم تشوفوا فيها. نحطوا الكتف تاع الامام مع الكتف تاع الخلف ونرجعوا عليهم السجافة تاع الخلف. شوفوا كيفاه، شوفوا مليح كيفاه الكتف مع الكتف ونرجعوا عليهم السجافة تاع الخلف. Voilà، نحكموها ب les épingles. نحكموها ب les épingles ونخيطوها. بعد ما خيطناها شوفوا كيف هكا قلبتها، شتو la finition البنات. الخياطة تاع الكتف ما كانش الخياطة تاع الكتف راهي لداخل. Voilà، شوفوا لي كيف خرجت. والآن بعد ما ركبنا الكتاف ودرنا الطريقة هذه باش نفينيو الكتاف وما تبناش الخياطة، نروح نلصقو السجافة تاع الخلف بالطريقة هذه. شوفوا كيف نرجعوها عادي على الظهر ونقدوها مليح بيدينا ونحكمو ب les épingles باش ما يهربناش القماش، وراح نخيطوها عادي كيما القدام خيط. شوفوا القدام كيفاه مخيط ومفيني على الكيف. Voilà، نطلعو ال pied وندخلوها بعد نحكمناها ب les épingles ونبداو من الكتف ونهبطو نخيطوها. وهنا بعد ما خيطنا السجافة تاع الخلف شوفوا كيف خرجت finition روعة يا البنات، روعة. طريقة ديما اعتمدوها. شوفوا كيفاه رقبة الأمام وشوفوا كيفاه رقبة الخلف، شوفوا الكتاف، شوفوا كيفاه كل شي مفيني، كل شي روعة. شوفوا بعد ما نقلب الكندورة كيفاه تجي، شوفوا كيفاه finition تاع وحدة professionnelle. ننصحكم بها الطريقة هذه البنات، شوفوا finition ولا أروع. شوفوا الكندورة كيف خرجت ما شاء الله. هنا نكون وصلنا la fin تاع الفيديو. ما تنساوش البنات ديروا les j'aime وتضغطوا على زر الجرس باش يوصلكم كل جديد وتشتركوا في القناة. والسلام عليكم ورحمة الله.